أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سأبدأ اليوم ذكرى حضرة عثمان رضي الله عنه الذي سيستمر لبضعة أسابيع إن شاء الله. والجدير بالذكر أولا أن عثمان رضي الله عنه لم يشهد بدرا، ولكنه من أولئك السعداء الثمانية من الصحابة الذين حسبهم النبي صلى الله عليه وسلم من شاهدي بدر، إذ أعطاهم نصيبا من غنائم بدر. اسمه عثمان بن عفان بن أبي العاص بن أمية بن عبد شمس بن عبد مناف بن قصي بن كلاب، ويلتقي نسبه بنسب الرسول صلى الله عليه وسلم في عبد مناف. وأمه أروى بنت كريز، وأمها أم حكيم البيضاء بنت عبد المطلب، وهي شقيقة عبد الله والد النبي صلى الله عليه وسلم، ويقال إنهما ولدا توأما. وقد أسلمت أم عثمان بعد صلح الحديبية، وعاشت في المدينة حتى ماتت في خلافة ابنها عثمان. وأما أبوه فتوفي في الجاهلية. قيل عن كنية عثمان رضي الله عنه أنه كان يكنى في الجاهلية أبا عمرو، فلما ولد له من رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم غلاما سماه عبد الله، واقتنى به فكناه المسلمون أبا عبد الله. قال ابن إسحاق: زوج النبي صلى الله عليه وسلم ابنته رقية من عثمان، وماتت عنده في أيام بدر، فزوجه بعدها أختها أم كلثوم، فلذلك كان يلقب ذا النورين. وقيل في رواية سمي بذي النورين لأنه كان يكثر من تلاوة القرآن الكريم في كل ليلة في صلاته، فالقرآن نور وقيام الليل نور.
इसलिए कहा जाता था कि आप हर रात नमाज तहज्जुद में बहुत ज़्यादा तिलावत कुरान करीम किया करते थे. وأما ولادته فولد في مكة بعد عام الفيل ب6 سنين على الصحيح، وقيل ولد في الطائف، فهو أصغر من رسول الله صلى الله عليه وسلم بنحو 5 سنين. وورد عن إسلامه عن يزيد بن رومان قال: خرج عثمان بن عفان وطلحة بن عبيد الله على أثر الزبير بن العوام، فدخلا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فعرض عليهما الإسلام وقرأ عليهما القرآن وأنبأهما بحقوق الإسلام ووعدهما الكرامة من الله، فآمنا وصدقا. فقال عثمان: يا رسول الله، قدمت حديثا من الشام، فلما كنا بين معان والزرقاء، معان مدينة في جنوب الأردن قريبة من حدود الحجاز، والزرقاء تقع بقرب معان، فنحن كالنيام إذ مناد ينادينا: أيها النيام، هبوا فإن أحمد قد خرج بمكة. فقدمنا فسمعنا بك. وكان إسلام عثمان قديما قبل دخول رسول الله صلى الله عليه وسلم دار الأرقم. تعرض للاضطهاد أيضا بعد إسلامه. قال موسى بن محمد عن أبيه: لما أسلم عثمان بن عفان أخذه عمه الحكم بن أبي العاص بن أمية فأوثقه رباطا وقال: أترغب عن ملة آبائك إلى دين محدث؟ والله لا أحلك أبدا حتى تدع ما أنت عليه من هذا الدين. فقال عثمان: والله لا أدعه أبدا ولا أفارقه. فلما رأى الحكم صلابته في دينه تركه. وأما زواجه من السيدة رقية رضي الله عنها، فورد أنه قبل دعوى النبي صلى الله عليه وسلم النبوة كانت رقية تحت عتبة بن أبي لهب، وأختها أم كلثوم تحت أخيه عتيبة. فلما نزلت سورة المسد أو سورة اللهب قال لهما أبوهما أبو لهب: رأسي من رؤوسكما، حرام إن لم تفارق ابنتي محمد. ففارقاهما ولم يكونا قد دخلا بهما. فتزوج عثمان بن عفان رقية بمكة، وهاجر بها الهجرتين إلى أرض الحبشة، وكانت بارعة الجمال، وكذا كان عثمان جميلا، فكان يقال: أحسن زوجين رآهما إنسان، رقية وزوجها عثمان. عن عبد الرحمن بن عثمان القرشي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على ابنته وهي تغسل رأس عثمان رضي الله عنهما، فقال: يا بني، أحسني إلى أبي عبد الله، فإنه أشبه أصحابي بي خلقا. قال ابن إسحاق عن الهجرة إلى الحبشة: فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم
ما يصيب أصحابه من البلاء وما هو فيه من العافية بمكانه من الله ومن عمه أبي طالب، وأنه لا يقدر على أن يمنعهم مما هم فيه من البلاء. أي كان النبي صلى الله عليه وسلم في العافية بعض الشيء، ولكنه لم يكن يقدر على منع الصحابة من الظلم الذي كانوا يواجهونه. لذا قال لهم: لو خرجتم إلى أرض الحبشة فإن بها ملكا لا يظلم عنده أحد، وهي أرض صدق حتى يجعل الله لكم فرجا مما أنتم فيه. فخرج عند ذلك المسلمون من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أرض الحبشة مخافة الفتنة وفرارا إلى الله بدينهم، فكانت أول هجرة كانت في الإسلام. ومن بين الصحابة المهاجرين إلى الحبشة كان عثمان رضي الله عنه وزوجته رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن أنس رضي الله عنه قال: خرج عثمان مهاجرا إلى أرض الحبشة ومعه رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، واحتبس على النبي صلى الله عليه وسلم خبرهم، فكان يخرج يتوكف عنهم الخبر. فجاءته امرأة فأخبرته، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن عثمان لأول من هاجر إلى الله بأهله بعد لوط. قال سعد: لما أراد عثمان بن عفان رضي الله عنه الخروج إلى أرض الحبشة قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: اخرج برقية معك. قال: أخال واحدا منكما يصبر على صاحبه؟ ثم أرسل النبي صلى الله عليه وسلم أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما فقال: ائتني بخبرهما، يعني أين وصلوا وما هي الظروف في الخارج. فرجعت أسماء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وعنده أبو بكر رضي الله عنه فقالت: يا رسول الله، أخرج حمارا موكفا فحملها عليه وأخذ بها نحو البحر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، إنهما لأول من هاجر بعد لوط وإبراهيم عليهما الصلاة والسلام. ورد حادث العودة من الحبشة أيضا. قال ابن إسحاق: وبلغ أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين خرجوا إلى أرض الحبشة إسلام أهل مكة، فأقبلوا لما بلغهم من ذلك، حتى إذا دنوا من مكة بلغهم أن ما كانوا تحدثوا به من إسلام أهل مكة كان باطلا، فلم يدخل منهم أحد إلا بجوار أو مستخفيا، فكان ممن قدم عليه مكة منهم، فأقام بها حتى هاجر إلى المدينة، فشهد معه مع النبي صلى الله عليه وسلم بدرا وأحدا، ومن حبس عنه حتى فاته بدر وغيره. وبعد العودة من الحبشة كان عثمان بن عفان ممن هاجر من مكة إلى المدينة، ومعه امرأته رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورد أن عثمان بن عفان رضي الله عنه مكث في الحبشة بضع سنين، وحين عاد الصحابة بسبب خبر باطل لإسلام قريش عاد عثمان رضي الله عنه معهم، فعلموا بعد العودة أن الخبر باطل، فعاد بعض الصحابة إلى الحبشة
ولكن بقي عثمان رضي الله عنه في مكة حتى جاء أمر الهجرة إلى المدينة، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم جميع صحابته بالهجرة إلى المدينة، فهاجر عثمان رضي الله عنه مع أهله إلى المدينة. ورد في رواية أن عثمان رضي الله عنه هاجر إلى الحبشة ثانية، ولكن معظم كتب السيرة لا تذكر هجرة عثمان الثانية إلى الحبشة. أما خلفية الهجرة الثانية إلى الحبشة وتفصيلاتها الواردة في كتب السيرة والحديث فلا يقبلها كلية أصحاب السير الحذرون، لأنه لا يمكن أن يحدث ذلك دراية. لقد قام ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه بالبحث عن أحداث الهجرة إلى الحبشة، وقد ذكرت بعض الأمور بهذا الشأن من قبل أيضا في ذكر بعض الصحابة الآخرين، ولكن أرى بيانه هنا أيضا ضروريا. فيقول ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه: عندما بلغ تعذيب المسلمين منتهاه وظلت قريش تتقدم في إيذائهم يوما إثر يوم، أمر النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين بالهجرة إلى الحبشة، وقال أن فيها ملكا عادلا لا يظلم عنده أحد. تسمى الحبشة بالإنجليزية إثيوبيا أو إبسينيا، وتقع في شمال شرق القارة الإفريقية، وتقابل جنوب جزيرة العرب تماما، وليس بينهما سوى البحر الأحمر. كانت في الحبشة في ذلك الزمن حكومة مسيحية قوية، ويلقب ملكها النجاشي، بل يلقب الملوك باللقب نفسه إلى الآن. حين كتب ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه هذا الكلام كانت علاقات تجارية بين بلاد العرب والحبشة قائمة، وكانت عاصمتها أكسوم التي تقع قرب مدينة عدوى الحالية، ولا تزال تعد مدينة مقدسة إلى اليوم. كانت مدينة أكسوم في تلك الأيام مركز حكومة قوية جدا، وكان اسم النجاشي الموجود حين ذاك أصمح، وكان ملكا عادلا وذكيا وقويا. فحين بلغ إيذاء المسلمين منتهاه قال النبي صلى الله عليه وسلم للمسلمين أن من كان قادرا على الهجرة إلى الحبشة فليفعل. فبناء على ذلك هاجر إليها في شهر رجب في العام الخامس من البعثة النبوية 12 رجلا و4 نساء، أشهرهم عثمان بن عفان وزوجته رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعبد الرحمن بن عوف، والزبير بن العوام، وأبو حذيفة بن عتبة، وعثمان بن مضعون، ومصعب بن عمير، وأبو سلمة بن عبد الأسد، وزوجته أم سلمة. يتابع ميرزا بشير أحمد: من الغريب في الموضوع أن أكبر عدد من المهاجرين الأوائل كانوا من أقوى قبائل العرب، وعدد ضعفاء قليل. هذا الأمر يوحي بأمرين: أولا أن المنتمين إلى قبائل عربية قوية أيضا ما كانوا في مأمن من مظالم قريش، وثانيا أن الضعفاء منهم مثل العبيد وغيرهم كانوا في حالة يرثى لها لدرجة أنهم ما كانوا قادرين حتى على الهجرة. عندما وصل المهاجرون إلى الجنوب إلى الشعيبة التي كانت في ذلك الزمن مرفأ في جزيرة العرب، وكان من فضل الله تعالى على هؤلاء المهاجرين أن وجدوا سفينة تجارية جاهزة للإبحار إلى الحبشة، فركبوها جميعا في سلام وأمان وانطلقت. عندما علمت قريش بذلك استشاطوا غضبا على أن هؤلاء الناس قد أفلتوا من أيديهم فلاحقوهم، ولكن عندما وصل رجالهم إلى الساحل كانت السفينة قد أبحرت،
فعاد الملاحقون خائبين خاسرين. حظي المسلمون في الحبشة بالأمن ونجوا من مظالم قريش بفضل الله تعالى. ولكن كما يقول المؤرخون أنه لم تمض فترة طويلة على وصول المسلمين إلى الحبشة إذ تناهى إلى آذانهم خبر، ولكنها كانت شائعة في الحقيقة، أن قريشا كلها قد أسلمت وصارت مكة آمنة تماما. فبسماع هذا الخبر عاد معظم المهاجرين من الحبشة إلى مكة دون بحث وتحقيق، وعندما وصلوا إلى مكة علموا أن الخبر كان كاذبا، فصاروا في مواجهة مصيبة كبيرة، فعاد بعضهم على أدراجهم من الطريق، ودخل بعضهم مكة خفية أو تحت حماية شخص ذي نفوذ قوي. هذا الكلام يعود إلى شهر شوال من السنة 5 للبعثة النبوية الشريفة. هذا يعني أن بين بداية الهجرة وعودة المهاجرين مدة 2.5 أو 3 أشهر. كان الخبر المذكور كاذبا تماما ولا أصل له من الصحة، ولعل قريشا أذاعوه لإعادة المهاجرين وإيذائهم مجددا. بل لو تعمقنا في الموضوع لتبين أنه لا أصل لقصة انتشار الخبر الكاذب وعودة المهاجرين أصلا. ولكن إذا اعتبرنا القصة صحيحة أيضا، فمن الممكن أن يكون سببها عائدا إلى قصة ذكرت في الأحاديث. فإذا نظرنا من هذا المنطلق لثبتت رواية رواها البعض وتقول أن عثمان رضي الله عنه مكث هنالك 10 سنين باطلة، فإذا حسبنا الرواية باطلة ثبت أن المهاجرين عادوا في غضون 3 أو 4 أشهر. على أي حال، يقول ميرزا بشير أحمد بناء على بحثه أن الرواية المذكورة باطلة، ويقول أيضا إذا اعتبرناها صحيحة فمن الممكن أن يكون السبب عائدا إلى قصة ذكرت في بعض الأحاديث، وكما جاء في صحيح البخاري ما مفاده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ ذات مرة في فناء الكعبة آيات من سورة النجم، حين كان العديد من زعماء الكفار وبعض المسلمين موجودين هنالك. وحين أنهى رسول الله صلى الله عليه وسلم تلاوة سورة النجم سجد، فخر معه جميع المسلمين والكفار ساجدين. وعلما أن سبب سجود الكفار لم يذكر في الحديث، ولكن يبدو أن النبي صلى الله عليه وسلم تلا آيات القرآن الكريم بصوت مؤثر جدا، علما أن الآيات المتلوة تناولت وحدانية الله تعالى وقدرته وجبروته بالفصاحة والبلاغة، كما ذكرت مننه سبحانه وتعالى. وقد أنذرت فيها قريش بكلام جلالي وقوي، وقيل أنه إن لم يتوقفوا من شرورهم وإيذائهم لواجهوا ما واجهه الأقوام قبلهم الذين كذبوا رسل الله. وأمر في نهاية الآية بالسجود لله. وبعد تلاوة هذه الآيات خر النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمون جميعا ساجدين عفويا. فقد ترك الكلام هذا المشهد تأثيرا كبيرا على قريش، فخروا ساجدين عفويا مع المسلمين. وهذا ليس بأمر غريب، لأن قلب الإنسان في معظم الحالات يرتعب تلقائيا في مثل هذه المناسبات متأثرا بمثل هذه الظروف، فيصدر من الإنسان عفويا عمل يخالف دينه ومبدأه، وليس ضروريا أن يصدر منه عمل من هذا النوع نتيجة إيمانه، بل يصدر أحيانا عفويا ودون قصد منه. ففي بعض الأحيان يتفوه الملحد أيضا بسم الله عفويا عندما تحل به مصيبة قاسية ومفاجئة. لقد سألت أنا أيضا بعض الملحدين بهذا الشأن، وقالوا أنه صحيح تماما أننا لا نؤمن بالله، ومع ذلك يخرج من لساننا اسم الله أحيانا في ظروف حالكة وخطيرة. أما قريش فما كانوا ملحدين على أي حال، بل كانوا يؤمنون بوجود الإله. فحين خرج جماعة المسلمين ساجدين باغتة نتيجة رعب الكلام المتلو وجلاله، فقد ترك هذا الأمر تأثيرا سحريا على قريش، فخروا هم الآخرون أيضا ساجدين. ولكن مثل هذا التأثير يكون مؤقتا ثم يعود الإنسان إلى أصله سريعا، وهذا ما حدث بتلك المناسبة أيضا،
إذ ظلت قريش بعد السجود على ما كانت عليه من قبل من عبادة الأوثان، وما صاروا موحدين. على أي حال هذا الحادث مذكور في الأحاديث. فإذا كان خبر عودة المهاجرين من الحبشة صحيحا، فيبدو أن قريشا روجوه بعد الحادث المذكور، إذ كانوا يريدون بكل شدة أن يعيدوا المهاجرين من الحبشة إلى مكة، فأذاعوا الخبر بعد حادث سجودهم أن قريش مكة أسلموا، وأن مكة صارت آمنة تماما للمسلمين. وحين وصل هذا الخبر إلى المهاجرين فرحوا به كثيرا بطبيعة الحال وتحمسوا له، ولكن عندما وصلوا قرب مكة تبينت لهم حقيقة الأمر، فدخل البعض مكة متخفين، وبعضهم تحت حماية زعيم من زعماء قريش الأقوياء، ورجع البعض الآخرون إلى الحبشة. فلو كان في خبر إسلام قريش شيء من الصحة، فهو ليس إلا ما ذكر في قصة الساجدين عند تلاوة سورة النجم، والله أعلم. على أي حال، إن كان بعض المهاجرين عادوا من الحبشة فقد رجع إليها معظمهم، ولما كانوا الوثنيون من قريش يزيدون في الإيذاء يوما إثر يوم، وكانت مظالمهم تتفاقم مع كل يوم جديد، بدأ المسلمون الآخرون أيضا بالاستعداد خفية للهجرة إلى الحبشة، وظلوا يهاجرون كلما وجدوا فرصة مواتية. فقد بدأت سلسلة الهجرة هذه حتى وصل عدد المهاجرين إلى الحبشة إلى 100 مهاجر وواحد، بمن فيهم 18 امرأة، ولم يبق عند النبي صلى الله عليه وسلم في مكة إلا عدد قليل من المسلمين. يذكر بعض المؤرخين هذه الهجرة بالهجرة الثانية إلى الحبشة. ثم يقول ميرزا بشير أحمد ذاكرا تحليله للموضوع أن هناك أمرا آخرا أيضا يجعل القصة المذكورة وعودة المهاجرين مشتبها فيها كليا، وهو أن تاريخ بداية الهجرة إلى الحبشة مذكور في كتب التاريخ على أنها كانت في شهر رجب في السنة 5 من البعثة النبوية، بينما ذكر تاريخ السجود المذكور أنه كان في شهر رمضان في السنة 5 من البعثة النبوية. وقد جاء في التاريخ أيضا أن المهاجرين عادوا من الحبشة في شهر شوال في السنة 5 من البعثة النبوية نتيجة الشائعة، أي أن الفاصل الزمني بين بداية الهجرة وعودة المهاجرين إنما هو من 2 إلى 3 أشهر. وإذا حسبنا هذه المدة من تاريخ السجود فهو شهر واحد فقط، فمن المستحيل تماما نظرا إلى ظروف ذلك الزمن أن يكتمل السفر بين مكة والحبشة 3 مرات في هذه المدة القليلة، إذا قد وصل المسلمون من مكة إلى الحبشة أولا، ثم ذهب شخص من مكة إلى الحبشة بخبر إسلام قريش، وبعد ذلك انطلق المسلمون من الحبشة وعادوا إلى مكة. وبغض النظر عن الوقت الذي تستغرقه أمور أخرى من استعداد وغيره من أجل القيام بالسفر، فإن من المحال قطعا أن تكتمل هذه الأسفار 3 في هذه الفترة القصيرة، والأكثر استحالة أن تكتمل سفرتان ما بين واقعة السجود وعودة المهاجرين المزعومة من الحبشة في هذا الوقت، ذلك أنه كان على المسافر إلى الحبشة في ذلك العصر أن يذهب أولا ناحية الجنوب ليركب من هنالك السفينة التي لم تكن متيسرة في كل وقت، ثم كان عليه أن يعبر البحر الأحمر ليصل إلى الساحل الإفريقي، ثم كان عليه أن يقطع مسافة طويلة من الساحل إلى أن يصل أكسوم عاصمة الحبشة. ونظرا لبطء وسائل المواصلات في تلك العصور، فمثل هذا السفر ما كان ليكتمل أبدا إلا ما بين 1.5 شهر و2 وعليه فهذه القصة تبدو باطلة من أساسها، ومع ذلك لو افترضناها حقيقة فهي ليست أكثر مما بيناه آنفا، والله أعلم. على كل حال، مهما كانت الأسباب فإن سيدنا عثمان رضي الله عنه عاد من الحبشة بعد فترة. ثم نجد ذكر هجرة عثمان رضي الله عنه إلى المدينة ومؤاخاته كالتالي: عن محمد بن جعفر بن الزبير أنه لما هاجر عثمان إلى المدينة نزل على أوس بن ثابت أخي حسان بن ثابت في بني النجار،
وحدث موسى بن محمد بن إبراهيم عن أبيه قال: آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين عثمان بن عفان وعبد الرحمن بن عوف. وفي رواية: آخى بين عثمان وأويس بن ثابت أبي شداد بن أويس. ويقال أن المؤاخاة تمت بين عثمان رضي الله عنه وبين أبي عبادة سعد عثمان الزرقي. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم آخى بينه وبين عثمان رضي الله عنه. فقد ورد في الطبقات الكبرى عن ابن لبيبة أن عثمان بن عفان لما حصر، أي حاصره المفسدون في بيته كلية في آخر أيامه رضي الله عنه، أشرف عليهم في كوة في الطمار فقال: أفيكم طلحة؟ قالوا: نعم. قال: أنشدك الله، هل تعلم أنه لما آخى رسول الله بين المهاجرين والأنصار آخى بيني وبين نفسه؟ فقال طلحة: اللهم نعم. فقيل لطلحة في ذلك فقال: نشدني وأمر رأيته ألا أشهد به؟ لما كان المعارضون قد حاصروا بيت عثمان رضي الله عنه، حين وجه هذا السؤال إلى طلحة رضي الله عنه والذي كان موجودا هناك، فعنفوا طلحة وقالوا: ماذا فعلت؟ فرد عليهم طلحة رضي الله عنه بكل شجاعة: لقد سألني عثمان رضي الله عنه مستحلفا بالله عن أمر وقع أمام عيني، فما كان لي إلا أن أشهد بما هو الحق، وما كان لي أن أكذب، فافعلوا ما شئتم ضدي. أما قصة وفاة رقية وزواج عثمان من أم كلثوم رضي الله عنهم جميعا فهي كالتالي: عن عبد الله بن مكنف بن حارث الأنصاري قال: لما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بدر، خلف عثمان على ابنته رقية، وكانت مريضة، فماتت رضي الله عنها يوم قدم زيد بن حارث للمدينة بشيرا بما فتح الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم ببدر. وضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم لعثمان بسهمه وأجره في بدر، فكان كمن شهدها. وزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم عثمان بن عفان بعد رقية أم كلثوم بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لقي عثمان بن عفان عند باب المسجد، فقال: يا عثمان، هذا جبريل يقول عن الله تعالى: إني قد زوجتك أم كلثوم على مثل ما زوجتك رقية، وعلى مثل ما منحتها، أي أن الله تعالى قد أمرني بأن أزوجك من ابنتي الأخرى. وقالت عائشة رضي الله عنها: لما زوج النبي صلى الله عليه وسلم ابنته أم كلثوم من عثمان، قال لأم أيمن رضي الله عنها: هيئي ابنتي أم كلثوم وزفيها إلى عثمان، وخفقي بين يديها بالدف. ففعلت ذلك، فجاءها النبي صلى الله عليه وسلم بعد الثالثة، فدخل عليها فقال: يا بني، كيف وجدت بعلك؟ قالت: خير بعل. ولم تزل أم كلثوم عند عثمان رضي الله عنهما إلى أن توفيت سنة 9 من الهجرة بسبب مرض نزل بها، وصلى عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلس على قبرها. وعن أنس بن مالك أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم جالسا على قبر أم كلثوم، قال: فرأيت عينيه تدمعان. وقد وردت في البخاري رواية عن ذلك كالتالي: عن هلال عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: شهدنا جنازة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس على القبر،
فرأيت عينيه تدمعان. وفي رواية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند وفاة أم كلثوم رضي الله عنها: لو كان عندي ثالثة لزوجتها عثمان. عن ابن عباس رضي الله عنه قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم وإذا عثمان جالس يبكي على أم كلثوم بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: ومع رسول الله صلى الله عليه وسلم صاحباه، يعني أبا بكر وعمر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يبكيك يا عثمان؟ قال: أبكي يا رسول الله أنه انقطع صهري منك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تبكي، والذي نفسي بيده لو أن عندي 100 بنت تموت واحدة بعد واحدة زوجتك أخرى حتى لا يبقى من 100 شيء. هذا أسلوب لإظهار المحبة من الطرفين، حيث كان سيدنا عثمان رضي الله عنه قلقا على انقطاع أوصار القرابة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فأكد له النبي صلى الله عليه وسلم بأسلوبه أن هذه الأوصار لم تنقطع بل هي باقية. سوف أكمل هذا الذكر فيما بعد إن شاء الله. أما الآن فكما أحثكم على الدعاء في كل خطبة جمعة منذ عدة جمعات، فعليكم أن لا تبرحوا الدعاء للأحمديين في باكستان. إن المعارضين يضيقون علينا الخناق في زعمهم، ولكنهم لا يدرون أن هناك إلها فوقهم وقدره يعمل عمله، وهو أيضا يضيق الخناق باستمرار، فإذا ضيق الخناق فلا مهرب منه. اللهم ألهمهم الله تعالى الصواب، وألهمهم العقل لكي يعملوا بالعدل ويرتدعوا من الظلم والعدوان بغير حق. كذلك أدعو للإخوة في الجزائر أيضا بأن يحفظ الله إيمانهم، وهناك بلاد أخرى أيضا في العالم تشتد فيها المعارضة ضد الأحمديين في هذه الأيام. حفظ الله بحمايته كل أحمدي في كل مكان في العالم. بعد أداء الصلوات سوف أصلي على بعض المتوفين جنازة الغائب، وأوجز في ذكر سوانحهم الآن. أولهم المولوي سلطان محمود أنور، ناظر الإصلاح والإرشاد المركزي سابقا، وناظر خدمة الدراويش سابقا، وناظر الإصلاح والإرشاد قسم الزواج سابقا. لقد توفي في 11 من يناير في ربوة، وعمره حوالي 88 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. والده هو تشودري محمد الدين، ووالدته السيدة رحمة بيبي. انضم والد المرحوم إلى الأحمدية عام 1928 مبايعا على يد حضرة الخليفة الثاني رضي الله عنه. كان حضرة مولانا سلطان محمود أنور الابن الوحيد لوالده. بعد إكمال دراسته في المدرسة المتوسطة، التحق المرحوم بالمدرسة الأحمدية بقاديان في إبريل عام 1946 واقفا حياته لخدمة الدين. وبعد تأسيس باكستان انتقل إلى الجامعة الأحمدية في أحمد نجر في باكستان، وفي عام 1952 نال شهادة مولوي فاضل، وفي إبريل 1956 حصل على شهادة الشاهد من الجامعة الأحمدية. تزوج المرحوم من السيدة محمودة شوكت بنت تشودري سعد الدين، حيث أعلن قرانه حضرة مولانا جلال الدين شمس في أيام الجلسة السنوية عام 1960. رزق 4 أبناء وبنتين، وأحد أبنائه السيد إحسان محمود واقف لحياته لخدمة الإسلام، ويخدم في إحدى دوائر التحريك الجديد بربوة. عين مولانا المرحوم بعد التخرج في جوجرات، ثم قدم خدماته كداعية في عدة مدن باكستانية، ثم عمل داعية في غانا من عام 1974 إلى 78. في تلك الفترة كنت أنا الآخر في غانا، وقد رأيته قد خدم الجماعة هنالك بمنتهى الإخلاص والتواضع.
لقد عمل سكرتير مجلس كاربرداز اللجنة المشرفة على بهشت مقبرة من عام 1982 إلى 83، ثم صار رئيسا لهذا المجلس، ثم خدم كناظر الإصلاح والإرشاد المركزي من عام 1983 إلى 98، ثم بعد ذلك ظل يخدم الجماعة بصفته ناظرا لخدمة الدراويش إلى عام 2011، وبعد ذلك بصفته ناظرا للتزويج من عام 2011 إلى عام 2017، وتقاعد في عام 2017 بسبب مرضه. كان يملك حنكة في التبليغ وخبرة في النقاش وقدرة على الخطابة. هناك أحداث كثيرة تتعلق بمناقشته مع أناس من مذاهب شتى وعلمائها. كان يناقشهم في المسائل المختلف فيها، وكان يرد عليهم بأدلة قوية وبردود علمية. كان خطيبا مفوها لدرجة تجذب إليه السامعين. كتب الدعاة الذين عملوا معه بأنه كان يشاركهم في العمل ويوجههم في كل خطوة. كتبوا جميعا أنه كان يعاملهم بالمحبة والحنان. كان بنفسه مواظبا على صلاة التهجد والعبادة، وبالتالي كان يوصي بها الدعاة والناس أيضا. كان مستواه في الوفاء للخلافة وطاعتها عاليا جدا. تعرض للابتلاء في عهد الخليفة الرابع رحمه الله، إلا أنه أمضى هذه الفترة بالطاعة الكاملة، واشتغل كعامل عادي تحت إدارة الآخرين. قال له أحد بأنك كنت تعمل ناظرا قبل ذلك، والآن تضطر للعمل تحت أحد النظراء. وهذا ما كتب لي بعض الدعاة كما كتبته إحدى بناته أيضا، فرد عليهم قائلا: الخليفة أعلم حيث توجد حاجة لعامل من العاملين، أما أنا فقد نذرت حياتي وسأقوم بما يأمرني به خليفة الوقت، ولو كان ذلك العمل يتعلق بالكنس والتنظيف. ثم غير الله تعالى ظروفه، وأرى أن الله تعالى قد قبل سلوكه النابع عن الوفاء الكامل ونموذجه للطاعة، فعاد عضوا لمؤسسة صدر أنجمن أحمدية، ومن ثم صار ناظرا فيها مرة أخرى. كان مثال التعاون والطاعة للأمير حيثما خدم، سواء في كراتشي أو في أماكن أخرى. غفر له الله تعالى ورحمه، ووفق أولاده لمواصلة حسناته. لقد قام ببعض الأعمال العلمية أيضا، فألف بعض الكتب منها بعنوان إقامة عظمة الكلمة الطيبة أمر يعرف به الأحمدي، والكتاب الثاني بعنوان الله تعالى محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم القرآن الكريم والكعبة. ثم هناك كتاب آخر بعنوان قضية عدد أفراد الجماعة الإسلامية الأحمدية، وكتاب آخر بعنوان أسباب الإخفاق في تنفيذ نظام الشريعة، وكتاب آخر بعنوان عقوبة إهانة الرسول صلى الله عليه وسلم. على أي حال، هذه هي مؤلفاته، حيث قام ببعض الأعمال العلمية الراسخة رحمه الله تعالى وغفر له، آمين. الجنازة الثانية هي لمولانا محمد عمر ناظر الإصلاح والإرشاد الأسبق في قاديان، الذي كان ابن بيك إبراهيم كوتي، وتوفي في 12 من يناير الفائت عن عمر يناهز 87 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان ينتمي إلى منطقة كيرلا، ووالده إبراهيم كوتي كان معارضا ومعاندا شديدا للجماعة. سافر والده قبل ولادة محمد عمر ب10 سنين إلى بومباي في رحلة تجارية، وكان بعض الأحمديين يشتغلون بالتجارة في بومباي في تلك الأيام، فالتقى هناك ببعض التجار الأحمديين من مالابار، ودار النقاش بينهم حول معتقدات الأحمدية. فلما سافر الخليفة الثاني رضي الله عنه إلى بومباي في عام 1924 تشرف بالبيعة على يده والدخول في الجماعة، ثم وفق لزيارة قاديان أيضا.
لقد جاء مولانا محمد عمر إلى قاديان في عام 1954 لما بدأت المدرسة الأحمدية تعمل من جديد بعد انقسام الهند إلى دولتين، فقد سجل في المدرسة الأحمدية في عام 1955 وتخرج منها في عام 61. كما نال شهادة في العلوم الشرقية أيضا في نفس هذه السنة، وبعد ذلك ظل يدرس في المدرسة الأحمدية لسنة كاملة. وأثناء فترة دراسته وفق لتلبية رغبة بهاي عبد الرحمن رضي الله عنه أحد صحابة المسيح الموعود عليه السلام، فظل يقصد بيته كل صباح لقراءة القرآن الكريم عنده لمدة سنة كاملة. بدأ الخدمة في ميدان التبليغ في عام 1962، فعمل في العديد من المدن الكبيرة بالهند وظل يخدم فيها كداعية ناجح. كان يلقي خطابات في الجلسات التبليغية. شارك وفق توجيهات الخليفة الرابع رحمه الله في المناظرة التاريخية في كومبيتور التي استمرت ل9 أيام متوالية، والتي اشترك فيها مولانا دوس محمد شاهد والحافظ مظفر أحمد كمندوبي المركز، فقد لعب المرحوم فيها دورا هاما. لقد قال الخليفة الرابع رحمه الله في إحدى خطبه مشيدا بأعماله: هناك فروع الجماعة التي ينهض فيها شخص واحد ويتحمل فورا كل العبء لوحده، فيقوم بترجمة الخطب ويوزعها بشكل فوري، ونتيجة لذلك فإن مستوى مثل هذه الفروع يرتقي، لأنها تجد خطبة الخليفة في أقرب وقت وتعرف من خلالها ما يجري على صعيد الجماعة. فهناك فروع الجماعة في جنوب الهند التي لا تفهم اللغة الأردية، وفيها داعيتنا المولوي محمد عمر، وقد شغف بهذا العمل إلى حد الجنون، بحيث إذا وصل إلى سماعه صوت الخليفة قام بترجمته فورا وأوصله إلى تلك الفروع عاجلا. هكذا كان يعمل بجهد واجتهاد، ووفق للخدمة في فلسطين أيضا لسنة واحدة. لقد قام بترجمة القرآن الكريم والعديد من كتب المسيح الموعود عليه السلام وكتيباته إلى لغة مليالم وتامل. لقد عينته في عام 2007 ناظرا للإصلاح والإرشاد في المركز بقاديان، ثم ناظرا إضافيا للإصلاح والإرشاد الخاص بتعليم القرآن والوقف المؤقت، ثم وفق للخدمة كنائب للناظر الأعلى أيضا، وهكذا أدى كل هذه الخدمات بأحسن ما يرام. وبعد التخرج من المدرسة الأحمدية وفق المرحوم لخدمة الجماعة قرابة 53 عاما، ترك خلفه 4 بنات وأزواجهن والحفادة وأولاد الحفادة أيضا. كانت لديه رغبة عارمة تصل إلى حد الجنون لخدمة الجماعة، إلى درجة أنه كان يظل مشغولا في أعمال الجماعة، ولا سيما الترجمة وغيرها، حتى في الرحلات العائلية الخاصة أيضا. كتب الرئيس الوطني في سريلانكا يقول: سيظل محفوظا للأبد في تاريخ الجماعة في سريلانكا تلك الفترة التي جاء فيها مولانا محمد عمر للمرة الأولى إلى سريلانكا في عام 1978 كداعية مركزي بفضل الله تعالى وفق إرشاد الخليفة الثالث رحمه الله. فلوحظ في الجماعة خلال هذه الفترة وبشكل غير عادي حماس روحاني جديد مصحوب بالإصلاح والتغيير الطيب، وله خدمات عظيمة أخرى أيضا قام بها هناك. ألقى في عام 1994 في قاعة كبيرة لحركة رام كريشنا في كولومبو محاضرة بعنوان الأمن والوحدة، وجاء للاستماع إليها أكثر من 400 شخص، ولقد أعجب الناس كثيرا بالمحاضرة، ولا سيما الرئيس الوطني لحركة رام كريشنا ووزير الثقافة للهندوس في البلد السيد ديوراج، وأخذا يثنيان عليها كثيرا، لأن مولانا محمد عمر قرأ في هذه المحاضرة بعض الفقرات من كتاب غيتا، وأثبت من خلالها صدق النبي صلى الله عليه وسلم، ولا زالت هذه المحاضرة التاريخية مشهورة بين الناس. لقد ترجم المرحوم 4 كتب للمسيح الموعود عليه السلام، كما ألف 7 كتب بلغة تامل حول مواضيع مختلفة، وأصدر مجلة للجماعة في مقاطعة تامل نادو باسم سمدانا وازري،
وظل إلى فترة طويلة يرسلها إلى مقاطعات أخرى كثيرة. غفر له الله تعالى ورحمه ورفع درجاته، ووفق أولاده للاستمرار في الارتباط بالجماعة بكامل الإخلاص والوفاء. الجنازة التالية هي للسيد حبيب أحمد داعية الجماعة، الذي كان ابن محمد إسماعيل من فاكتوري إيريا بربوة، وتوفي في 25 من ديسمبر الفائت في إسلام آباد إثر صدمة قلبية عن عمر يناهز 64 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. لقد تخرج من الجامعة الأحمدية في عام 1979، ثم وفق للخدمة في محافظات مختلفة في باكستان. لقد خدم في نيجيريا من عام 89 إلى 2003، وكان من 98 إلى 2000 أميرا ورئيس الدعاة في نيجيريا. ظل يؤدي خدماته بكل تواضع، إضافة إلى أموره المكتبية كان يقوم ببعض الأعمال التربوية في الحي الذي يسكن فيه. ترك خلفه زوجته و3 بنات وابنين. غفر له الله تعالى ورحمه ووفق أولاده للاستمرار في الارتباط بالجماعة بكامل الإخلاص والوفاء. والجنازة التالية هي للسيد بدر الزمان، الذي كان يعمل في وكالة المال منذ فترة، وتوفي في 3 من يناير الفائت بقضاء الله وقدره. إن لله وإنا إليه راجعون. كان عاملا مخلصا ومجتهدا. ولد في 1944 في أمرتسر، وكان أحمديا بالولادة. كان يشغل وظيفة حكومية، وخلال ذلك خدم الجماعة بصفته قائدا لخدام الأحمدية في محافظة كويتا، ثم ناظما لإقليم بلوجستان تحت مجلس أنصار الله. لقد رفع ضده قضية في عام 1986، وبالتالي ظل أسيرا في سبيل الله تعالى. خدم في وكالة المال الأولى في ربوة من عام 1995 إلى 99، ثم بعد مجيئه إلى لندن خدم في مطبعة الرقيم، وبعد ذلك في الوكالة الإضافية للمال في لندن لمدة 17 عاما. غفر له الله تعالى ورحمه. الجنازة التالية للسيد منصور أحمد تحسين ابن المرحوم المولوي محمد أحمد نعيم الداعية الإسلامي الأحمدي، وكان يعمل في قسم الاحتساب في نظارة الأمور العامة في ربوة. كان قد جاء إلى لندن لزيارة ابنه، إذ وافته المنية بقضاء الله في 30 من ديسمبر عن عمر يناهز 70 سنة. إن لله وإنا إليه راجعون. لقد وفق لخدمة الجماعة ل25 عاما تقريبا بصفته موظفا في الجماعة في شتى المكاتب. كان يتصف بمنتهى الدماثة والتدين والشفقة، وكان يحب الخلافة لدرجة الوله، وينصح الآخرين بذلك دوما. وكان يحل الشؤون والقضايا بصبر وهدوء، وكانت القضايا المعقدة تعهد إليه عادة. وكان الفريقان أحيانا يأتون إلى المكتب مغلوبين بعواطف الغيظ والغضب، لكنه كان يسيطر على غضبهم وثورتهم بحب ولطف ويحل القضية. وكان شغوفا بخدمة الجماعة لدرجة قد كتبت زوجته أنه يوم وليمة عرس ابنته الدكتورة فارحة منصور، حين تجهز للخروج إلى المكتب صباحا، قلت له: في بيتنا عرس، يجب أن تأخذ العطلة اليوم. فقال: موعد الوليمة 2:00، ولا داعي لإضاعة الوقت، فأنا ذاهب إلى المكتب وسأعود في الموعد. كان يتعامل مع المسؤولين باحترام وأدب، وإذا اختلف معهم في أمر قدم رأيه مراعيا مقتضيات الاحترام. ترك زوجته السيدة خرشندة وابنتين وابنين، رحمه الله وغفر له. أنا أعرفه منذ الطفولة، إذ كان يدرس معي، ولاحظت فيه دوما النبل والدماثة والمزاح، فلم يكن يخاصم أحدا قط ولا يغضب، وتمسك بهذه الخصال التي ساعدته في إصلاح الناس، إذ كان له دور مهم في ذلك. الجنازة التالية للدكتور إيدي إبراهيم موغانا من تنزانيا، فقد توفي في 9 من ديسمبر عن عمر يناهز 73 عاما. إن لله وإنا إليه راجعون.
لقد درس الطب في جامعة ميكرا في أوغندا، وكان له شرف كونه أول دكتور أحمدي محلي في إفريقيا الشرقية. لقد نال سعادة البيعة في شبابه، وكان منذ دراسته في المدرسة يشارك في برامج دينية، ونتيجة لكثرة الاعتراضات التي تثار ضد الجماعة الإسلامية الأحمدية من قبل العلماء المسلمين المزعومين، نشأ لديه الشوق في التعرف إلى الجماعة، فقابل الداعية الأحمدي الشيخ أبا الطالب الساندي المحترم الذي كان من أقاربه أيضا. فلما تكلم معه عن الاعتراضات السخيفة رد عليه الشيخ بالتفصيل، وليس ذلك فحسب، بل قدم له الترجمة السواحلية للقرآن الكريم التي نشرتها الجماعة وكتبا أخرى. فبايع بعد قراءة تلك الكتب، وقد وفى بعهد البيعة بفضل الله تعالى إلى آخر لحظة من حياته. كان دوما ينشر الرسالة الأحمدية الإسلام الصحيح في كل طبقة من الناس، فكانت في قلبه لوعة لنشر الدعوة، وبذلك كان معروفا في الأحمديين وغيرهم. كان عادة يخرج إلى السوق حاملا حقيبة فيها كتب الجماعة والجرائد لبيعها. حين قال له الناس: كيف تبيع الكتب هنا في السوق وأنت دكتور؟ قال بكل سرور ولطف: حين أكون في المستشفى أعالج أجسام الناس، أما هنا فأعالج أرواحهم، ولا نستطيع أن نفصل أحدهما عن الآخر، ولا ينبغي إهمال أحدهما. كان المرحوم يحب الخلافة ويحترمها لأقصى حد، فقد ربى أولاده تربية إسلامية، فقد اهتم بأمور التعليم والتربية بوجه خاص، وكان في البيت يهتم بأداء الصلاة جماعة مع الأولاد. كما كان قد بنى مكتبة تضم كتب الجماعة أيضا، إضافة إلى كتب علوم أخرى. كان يدعو الله تعالى ليتمسك أولاده بالأحمدية أي الإسلام الصحيح، ويطلب الدعاء من الآخرين أيضا من أجل ذلك، فكان متمسكا بالجماعة، وجميع أولاده أيضا متمسكون بنظام الجماعة، وهم صلحاء كوالدهم. نسأل الله تعالى أن يديم علاقتهم القوية بالجماعة، وتتحقق فيهم دعوات والدهم وأمنياته الطيبة، وأن يغفر الله للدكتور ويتغمده بواسع رحمته ويرفع درجاته. الذكر التالي للسيدة صغرى بيغم زوجة السيد دين محمد الننقلي درويش قاديان، فقد توفيت في 6 يناير عن عمر يناهز 85 عاما. إن لله وإنا إليه راجعون. كانت المرحومة ابنة صحابي المسيح الموعود عليه السلام حضرة الحكيم محمد رمضان رضي الله عنه. كانت المرحومة تداوم على الصلاة والصوم والتهجد، وكانت مضيافة وصبورة وشاكرة ومجتهدة ومواسية وصاحبة الخصال الجميلة الكثيرة. كانت تحب الخلافة لأقصى حد. لقد خدمت سنين طويلة بصفتها سكرتيرة خدمة الخلق في لجنة إماء الله، وكانت موصية. تركت خلفها ابنين وابنتين، ولقد وفق أحد ابنيها السيد بشير الدين لخدمة الجماعة 40 سنة، وابنها الثاني السيد منير الدين أيضا يخدم الجماعة في قسم بناء المباني في قاديان. تغمدها الله بواسع رحمته وغفر لها، ووفق أولادها أيضا لتقليد حسناتها. الذكر التالي لتشودري كرامة الله المرحوم الذي توفي في 26 ديسمبر عن عمر يناهز 95 عاما. إن لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم حفيد الصحابي المسيح الموعود عليه السلام السيد شودري شاه الدين رضي الله عنه من غتايا، الذي كان قد بايعه عند زيارته عليه السلام لسيالكوت. كان المرحوم نبيلا محبا مخلصا مواسيا للفقراء وذوي الحاجة، وكان عبدا شكورا مخلصا في كل حال. لقد كتب ابنه السيد سهيل المحترم: كان والدي يتميز بإكرام الضيف، وكان يتجلى ذلك بوجه خاص عندما كان واقفو الحياة يأتون إلى محافظة بدين السندية في جولة لأعمال الجماعة. كما كان وفق المرحوم لتقديم خدماته في كتيبة الفرقان، وخدم الجماعة تطوعا في مكتب جريدة الفضل العالمية من 1983 إلى 2018، وكان قد قدم بيته منذ بداية عهده لتعقد فيه برامج الجماعة، وكان قد بنى مكانا في بيته الحالي أيضا ليستخدم كمركز للصلاة. بناته وابنه أيضا يخدمون الجماعة،
أحد أحفاده السيد فرهاد أحمد داعية أحمدي، ويعمل في قسم الصحافة والإعلام هنا في بريطانيا. تغمده الله بواسع رحمته وغفر له، ووفق أولاده وأجياله أيضا لمتابعة حسنته. الجنازة التالية لتشودري منور أحمد خالد من ألمانيا، الذي توفي في 20 من أغسطس عن عمر يناهز 85 عاما. إن لله وإنا إليه راجعون. كانت علاقة المرحوم بنظام الجماعة قوية جدا، وكان يساهم في أمور التبليغ والتربية مساهمة وافية، ووفق لخدمة الجماعة على فترات بصفته رئيس الجماعة والسكرتير العام. كما خدم في مراكز مختلفة في أنصار الله أيضا. وعندما كان في باكستان وفق للعمل مشرفا على أراضي التحريك الجديد. كانت له علاقة قوية بالخلافة، وكان موصيا، وترك زوجة و5 أبناء و6 بنات. الذكر التالي للمرحومة نصيرة بيغم، زوجة السيد أحمد صادق محمود الداعية الأحمدي المتقاعد في بنغلاديش، فقد توفيت في 27 من نوفمبر. إن لله وإنا إليه راجعون. كانت المرحومة ابنة السيد المرحوم محمد صادق أمير الجماعة سابقا. كانت سيدة صالحة تداوم على الصوم والصلاة، وكانت مضيافة وصبورة وشاكرة. كانت تكمل دور القرآن الكريم في رمضان باهتمام، وكانت تتمتع بخصال حسنة أخرى كثيرة. تغمدها الله بواسع رحمته وغفر لها. الذكر التالي للمرحوم رفيع الدين بت، الذي توفي في 6 من ديسمبر عن عمر يناهز 92 عاما. إن لله وإنا إليه راجعون. كان ابن صحابي المسيح الموعود عليه السلام السيد المولوي خير الدين، وكان قد انخرط في نظام الوصية بفضل الله تعالى في شبابه، ووفق لخدمة الجماعة في شتى الأماكن. فكان رئيس الجماعة في فادهوملي في محافظة ناروال، وأمير الجماعة في إقليم واه كينت، ورئيس الجماعة فيها أيضا. كان قد تشرف بكونه أسيرا في سبيل الله. ترك خلفه ابنا و4 بنات. أحد أصهاره السيد نسيم أحمد المحترم، يخدم الجماعة في نيجيريا بصفته داعية إسلاميا أحمديا. تغمده الله بواسع رحمته وغفر له، ورفع درجات جميع هؤلاء المرحومين، وجعل مأواهم عند أحبته. وكما قلت سأصلي عليهم جنازة الغائب بعد الصلاة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.